ونزلات البرد كثرت عند الناس والسعلة والأمور الرشح والقريب، في هذا اسمه ورق الجوافة، شايفينه ورق الجوافة جدا جدا رائع، وعلاج يعني نتائجه سريعة، خلال من الكاسة الأولى بتشربوها بتلاقوا فرق. طبعا بتعملوا خلطة أنتم إذا بدكم فايدة رح نحكي لكم عليها. ورق جوافة تحطوا شوي، تحطوا هذا من الورد الجوري كمان معه، وفي هذا النعناع البري طعمته مثل هيك الشكلس، العلك الشكلس طعمته. وفي عندك هذا الريحان أو الحبق بسموه، هذا مع بعضه. وبنحط معه كمان قرنفل وزنجبيل، تمام، مع بعضهم. تعال عندي هون كمان، والشمرة واليانسون والحلبة. احفظوهم هدول مع بعضهم، خلطة مع بعضهم، بتغلوها تشربوها بإذن الله. أي مشكلة عندكم بالرشح أو بالسعال أو بضيقة الصدر تنفس، إن شاء الله نتائجها رائعة جدا. تخلطوها طبعا مع بعض.